السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في الفترة الأخيرة ظهرت الموضوع الصبات والسماعات اللي هي بتعلي الصوت، وهي بتبقى شغالة بلوتوث، وبنشغلها كلنا على التليفونات، وبنشغلها كلنا على موضوع البلوتوث كوسيلة تانية. هنا حضراتكم لما الجهاز ده بيحصل فيه عطل، بيفصل باور، او بواسطة السوكت الشحن بيبوظ، او وصلة اليو اس بي بتبوظ، او اللي بيعلي ويوطي يبوظ، او الشاشة قطعت، الحل بسيط جدا ان احنا نقدر نعمله مع بعضنا. كل الموضوع حضراتكم هنفك الوش ده بالطريقة دي كده، ونفك الوش التاني ده بالطريقة كده. هيقابلنا هنا مسمار، وهنا مسمار، وهنا مسمار، وهنا مسمار، هنفكهم. وبالنسبة للزرار ده هنرفعه لفوق كده حضراتكم نظام مجرى، وهنفكه بنفس الطريقة ديت. والوش ده نظام كليبسات، هتلاقي تحت منه بردك مسمارين تفكهم بنفس الطريقة دي كده اهو. ادي المسمار اتنين. بعد كده حضراتكم فكينا الاربع مسامير، ادي واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ست مسامير. بنسحب حضراتكم الوش بالطريقة ديت، وكل طبعا صب وكل سماعة عليها طريقة تانية، بيخرج معانا الغطا بنفس الطريقة دي، او النص بتاعه بنفس الطريقة دي. بيظهر لنا الشكل ده حضراتكم. دي البوردة المسؤولة عن التعلية والتوطية وتغيير الصوت والكلام من ده. وهنا حضراتكم في 3 فيش. في هنا فيشة حضراتكم للسماعات، وفي فيشة تانية للبطارية، وفيشة للزراير. تعلم الحاجات ديت بقلم في الماستر ولا حاجة، عشان خاطر حضراتكم تعرفوا تتعاملوا معاها بنفس الطريقة دي. احنا بعد ما بنعلمها بنيجي فكين الفيش بنفس الطريقة دي كده اهو. تمام اهو. ونخلي بالنا واحنا بنفك، الحاجات دي حساسة طبعا. هي دي خرجت بالريشة بتاعتها خالص اهو، بنفس الطريقة دي كده اهوت. وبنبقى بعد ما علمناهم اهو. تمام. هنا حضراتكم البوردة دي داخلة في مجرى. البوردة دي بتبقى داخلة في مجرى معينة عشان خاطر تظبط ما بين السوكتات والحاجات دي. ادي البوردة المسؤولة عن الصوت. اما بالنسبة للسماعات دي، السماعة في حالة ان السماعة باظت ومفيش صوت، بنفك الاربع مسامير بتوع السماعة ديت، وبنخرج السماعة، وبنغير السماعة، نركب لها اي سماعة بديلة ممكن ان احنا نعملها. اي سماعة بديلة ممكن نركبها وتشتغل عليها. اما بالنسبة للبطارية ما تكونش قابلة شحن، اللمبة تنور لكن الجهاز بيشتغل وبيفصل تاني، يشتغل ويفصل تاني، بيبقى عيب البطارية دي. بتتفك البطارية دي حضراتكم، ليها موجب وسالب، بتتفك وتلحم. اه تجيب بطارية مكانها جديدة، تتباع في اي مكان يعني، وتلحم الموجب والسالب فيها وتركبها بنفس الطريقة دي. ده بالنسبة للبطارية، وده بالنسبة للسماعة. خلاص. اما بالنسبة هنا لسوكت الشحن، ادي حضراتكم هنا عندنا اهو سوكت الشحن اهوت. فوقت بيتضغط عليه بيتشال من على البوردة. تمام. المكان اللي زي ده تحت منه تقدر تسخن بالهوت وير وترفع سوكت الشحن وتلحم السوكت التاني مكانه. اما لو طارت الرجول حضراتكم، فانت عندك الموجب على اليمين والسالب على الشمال. ودايما الموجب معروف ان ليه مقاومة لوحديه. ادي المقاومة اللي حواليها بياض ديت، خط ابيض ده لوحديها. والارض ده بتلاقيه بيلمس مع اي ارض تاني في حاله ان انت عايز تعوض سوكت الشحن. اما ده الزرار اللي بيفتح باور ويقفل الباور معانا، وبيعوض معانا الجهاز. لو باظ الزرار ده حضراتكم، تقدر برضك حضراتكم ان انتوا تجيبوه وتفكوه وتجيبوا زرار مكانه وتركبوه. اما ده حضراتكم مكان اليو اس بي اللي هو بيستقبل من اي جهاز تاني. وده مكان السماعه الهاند فري. هي دي البوردة حضراتكم الموجودة قدامكم بتاعة الصب. دي الشاشة. تمام. ودي مكثف. وادي حضراتكم البوردة. في التقفيل بيبقى سهل جدا برضك. زي ما فكينا الجهاز بنرجع نقفله تاني. بنشوف عدل الجهاز فين بنفس الطريقة دي. نرفع الأسلاك دي كده، ونيجي نازلين في المجرة دي. ادي المجرة هي حضراتكم اهيت من الطرفين. المجرة دي ايه فايدتها؟ فايدتها ان هي بتخلي البوردة تنزل في مكانها متحكمة ومظبوطة. تمام. ونرجع هنا حضراتكم نركب الفيش في كل فيشة في مكانها. ادي الفيشة دي حضراتكم اهوت، ادي مكانها اهي اللي هي بتاعة البطارية. بنبقى طبعا معلمينها زي ما احنا قلنا اهي، وركبها بنفس الطريقة دي. والفيشة بتاعة السماعات اهيت. تمام اهو. وبتاعة الباور بتركب بنفس الطريقة تانية اهو. حتى حضراتكم اشتغل معانا اول ما البطارية وصلت، نور معانا على طول الجهاز. ادي حضراتكم اهوت.
ونخلي بالنا ان احنا ممكن واحنا بنركب اي حاجه غلط تبوظ معانا. اشتغل معانا تقفيل سهل وبسيط خالص اهو. ونرجع السلوك دي في مكانها. ده سلك الاريال بتاع الراديو اهو، تمام، بنفس الطريقه دي كده. وعشان ما نطولش على حضراتكم، التقفيل بردك سهل جدا. هنيجي هنا حضراتكم في مجرة ويخش جوه منها. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وهنا حضراتكم هنبتدي نقفل المجرة تاني، ندخل البوردة تاني في مكانها في المجرة بتاعتها اهو، بنفس الطريقة دي كده اهو. لازما البوردة تخش في المجرة بتاعتها، ولازما نركب المكان يعني البوردة في مكانها الصحيح اهو. يعني المجرة اهي، ادي مجرة اهي، يمكن انا بشاور عليها اهي، والمجرة التانية اهي، والبوردة دي بتخش جواها بنفس الطريقة دي كده اهو. لازم البوردة تخش جواها، غير كده مش هتقفل في مكانها مظبوط اهو. بنفس الطريقة دي كده اهو، تمام كده احنا قفلناها اهو. وهنجرب كده موضوع الشاحن اهوت. ادي الشاحن اهو، اللمبة نورت معانا، تمام. ادي اللمبة منورة جوه معانا، وادي الجهاز اهو اهو اشتغل معايا بنفس الطريقه. والتقفيل طبعا زي ما حضراتكم عارفين، هتركبوا الوش ده الاول بعد ما تقفلوا المسامير، وبعد كده هتركبوا الوش التاني اللي هو الشفاف بعد طبعا ما بنربط المسامير بنفس الطريقه دي كده. انا طبعا مش عايز اطول عليكم الفيديو اهوت. بنفس الطريقه دي، عليكم السلام ورحمه الله وبركاته، بنفس الطريقه دي كده. والزرار هيركب بنفس الطريقه دي كده اهو. ويبقى كده اتقفل معانا الصب اهو، ومفيش اي مشكله خالص اهو اهو. وكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. ولو عجبكم الفيديو يا ريت تشتركوا معانا وتفعلوا الجرس وتضغطوا لايك عشان خاطر يوصلكم منا كل جديد مع قنواتنا، قنوات هاني الشريف المتنوعة على اليوتيوب وعلى كواي وعلى التيك توك. ويا رب يعجبكم الفيديو ويعجبكم فيديوهاتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.